واعلموا أن من الأمور المحزنة والقضايا المفزعة انسياق بعض المسلمين وراء طبائع وعادات ومعتقدات غير المسلمين من خلال الانخراط معهم في أعيادهم وعوائدهم التي حرمها ديننا الحنيف، وحذرنا أشد التحذير من الوقوع في أتونها. وهذا أمر جد خطير، وإن شئتم فانظروا يرعاكم الله ما وقع من التأثير فيما يسمى عيد الحب أو عيد الأم أو ما شاكل ذلك بين صفوف المسلمين دون أن يعلموا حقائقها وما تتضمنه في طياتها من مخاطر على عقيدة المسلم وخلقه، وما يقع فيه معاقروها من مخالفة لهدي النبي صلى الله عليه وسلم وارتكاب لما نهى عنه من مخالفة غير المسلمين. والمشاهد لأصداء ما يسمى عيد الحب ليوقن حقا درجة الغفلة والسذاجة التي تنتاب شباب المسلمين وفتياتهم في السباق المحموم وراء العوائد الأجنبية عن دينهم، بأن أصل عيد الحب عادة احتفالية يرجع تاريخها في بعض الروايات إلى القرن الثالث الميلادي، إحياء لذكرى رجل روماني كان يبرم عقود الزواج سرا لجنود الحرب الذين منعوا من ذلك لئلا ينشغلوا بالزواج عن الحروب، حتى افتضح أمر ذلك الرجل وحكم عليه بالإعدام، فجعلوا يوم إعدامه عيدا وذكرى يتهادون فيها الورود ورسائل الغرام، بل تجاوز الأمر أبعد من ذلك حتى صار يوما للإباحية عند بعض غير المسلمين، وهو في الوقت الحاضر يعد يوم عيد للعشاق والمحبين يعبرون من خلاله باللون الأحمر في لباسهم وورودهم ورسائلهم وغير ذلكم. وديننا الحنيف دين سماوي ورسالة عالمية لها أثرها الإيجابي في المجتمعات، فلم يكن الإسلام يوما ما محلا لحصر المحبة في يوم واحد أو محلا للبر بالأم في ليلة واحدة، بل إنه دين المحبة والبر والمودة في كل آن وحين. فلقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا. ثم إن للإسلام من الخصوصية والامتياز ما لا يجوز في مقابله الوقوع في خصائص غيره، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قدم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما، فقال: ما هذان اليومان؟ قالوا: كنا نلعب فيهما في الجاهلية. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله قد أبدلكما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر. رواه أحمد وأبو داود والنسائي.